صباح الخير على كل حبايب قلبي ومتابعيني متابعين يوميات كارما. عاملين ايه يا حبايب قلبي؟ بتمنى تكونوا في احسن صحة واحسن حال باذن الله. النهاردة انا هنزل اجيب طلبات للبيت، طلبات اخر الشهر بقى، وان شاء الله الطلبات دي هقول لكم على كل الاسعار. بس حبيت ابدا معاكم اليوم من المنظر الجميل ده. النهارده الجو كده حسيته مغيم اهو، مش عارفه واضح عندكم ولا لا، فقلت انزل اجيب الحاجه بتاعتي قبل المطره بقى، وان شاء الله الفيديو النهارده يعجبكم. بس قبل ما نبدا بقى الفيديو بتاع النهارده، عايزه اقول لكم لكل حبايب قلبي اللي ما اشتركش معايا في القناه يتفضل معايا ويشترك ويفعل الجرس عشان ان شاء الله يوصلوا مني كل جديد. وبشكر كل حبايب قلبي ومتابعيني اللي بيشجعوني دايما وبيدعموني، وبقول لهم الف شكر يا حبايب قلبي. ونبدا مع بعض الفيديو وان شاء الله يكون فيديو مفيد بالنسبه لكم. ودلوقتي بقى هنخش على الفيديو بتاعنا. انا طلعت كل الخضار بتاعي والحاجات اللي انتوا زي ما انتوا عارفين معايا كده اللي جبتها من السوق اهي، طلعتها من شنطة السوق بتاعتي، هركنها بقى على جنب وهقول لكم على كل حاجة زي ما انتوا شايفين معايا كده. هقول لكم الاسعار باذن الله يكون فيديو مفيد. بس قبل ما نبدا مش هوصيكم بقى على اللايك يا حبايب قلبي، اللايك والشير والسبسكرايب عشان ان شاء الله اعمل لكم فيديوهات كده وانا متشجعه. اول حاجه هنبدا بيها ان شاء الله النهارده زي ما انتوا شايفين معايا كده، انا جبت البصل الذهبي الجميل ده بصل الطبيخ طبعا اهو. كان الكيلو بتاعه ب5 جنيه ونص. انا جبت يا حبايب قلبي 3 كيلو ونص زي ما انتوا شايفين معايا. جبت كميه كده، قلت عشان الشتاء بقى والمطره ما نزلش كل ساعه والتانيه. دول 3 كيلو ونص عاملين كام يا ربي؟ حوالي 19 جنيه تمام اهو. وجبت كمان الطماطم الجميله دي اهي، طماطم حمرا وزي الفل اهي زي ما انتوا شايفين معايا كده. وكان سعر الطماطم 5 جنيه. جبت برضو 3 كيلو طماطم اهو زي الفل، وشفتوا حمرا وجميله ازاي اهي. وجبت كمان يا حبايب قلبي ايه اوسع بس كده، جبت كمان الفلفل الرومي على الحامي ده نص كيلو اهو. جبت تشكيله كده، ده كان عامل الكيلو بتاعه 6 جنيه. انا جبت بس نص كيلو مشكل بين الرومي والحامي ب3 جنيه بس تمام. الاسعار جميله خالص في السوق. طبعا تنزلي تجيبي الحاجه بتاعتك قبل ما المطره تمطر تبقي ماليه البيت بتاعك كله حاجات حلوه. جبت ايه كمان؟ جبت كمان الكوسه دي. سعر الكوسه يا حبايب قلبي 6 جنيه. جبت كيلو كوسه، والثلاث ليمونات دول كان باقي فلوس عند الراجل اداهمني، كان باقي جنيه فاداهمني 3 ليمونات بجنيه اهو. جبت كيلو كوسه ونص فلفل و3 طماطم، لا الطماطم 3 ونص، لا يا ربي البصل هو اللي 3 ونص والطماطم 3 تمام. وجبت كمان القته الجميله دي اهي، سعر الكيلو بتاعها برضو ب5 جنيه. جبت 2 كيلو بس اهو عشان السلطه بقى وكده. وجبت كمان، بس مش عارفه الاضاءه ليه ضعيفه قوي كده عندي، جبت كمان الفاصوليا الخضراء دي سعر الكيلو بتاعها 15 جنيه. انا جبت نص لكل عشاق الفاصوليا الخضراء بقى، جبت نص فاصوليا خضراء. وجبت كمان القلقاس الجميل ده، طلع كل سنه وانتم طيبين اهو. سعر الكيلو 8 جنيه. انا جبت دي طلعت كيلو وربع زي ما انتم شايفين معايا كده، قطعت 10 جنيه اهي. وعايزه اقول لك بخصوص لما تيجي تجيبي القلقاس عشان تضمني ان هو يستوي معاكي، ما تجيبيش اللي هي عامله بوز كده من تحت، تجيبي اللي هي ملسه كده من تحت، ما يكونش عامله بوز. لو عامله بوز دي ما بتستويش كويس معاكي في الطبخ تمام. تجيبي اللي هي مقطوشه كده من تحت اهي، شكلها جميله جدا جدا. وجبت طبعا الكزبره بتاعتها، انا ما بحبش احط لها سلق، ما جبتش سلق، جبت كزبره بس، كزبره خضراء الربطتين بجنيه ونص اهم زي ما انتم شايفين. عشان ما روحتش السوق، انا روحت الخضريه اللي جنبينا هنا اهو. جبت 2 كزبره بجنيه ونص، يبقى كزبره وقلقاس. وكنت عايزه اقول لكم القلقاس ب8 جنيه، الكيلو وربع عامل 10، والفاصوليا ب15 سعرها نزل، والقته ب5، والكوسه ب6، والفلفل ب6، والطماطم ب5، والبصل البصل عامل كام يا ربي؟ 5 ونص. كيلو البصل عامل 5 ونص تمام. جبت ايه كمان؟ جبت بقى كمان الرز ده، عديت على سبينس. كنت عايزه اوريكم العروض برضو، عمل عروض حلوه على الرز والمكرونه. المكرونه هديه زي ما انتم شايفين كده اهي، بصوا عامل خصومات حلوه. انا جبت رز سبينس ده اهو، دي شكاره كده زي ما انتم شايفين معايا، وزنها 5 كيلو اهي، 5 كيلو. بصوا سعرها، انا هوريكم سعرها برضو. عمل عروض حلوه قوي على المكرونه والرز. فين
هي تقريبا في اول صفحه، ثواني اهي. بصوا سعر الشكاره ال5 كيلو عامله 45.5. اللي عايز يلحق العرض ده يا حبايب قلبي، هو عامل عروض مميزه جدا. لو عايزين بقى تنزلوا تجيبوا طلباتكم. تمام. انا جبت شكاره واحده اهي 5 كيلو طبعا عشان احنا في اخر الشهر، هنبقى نجيب تاني باذن الله برضو لما دي تخلص اهي. وعايزه اوريكم شكل الحبايه بتاعته. اوه ده كان هيتفتح او اتفتح، بس انا الحمد لله لحقته اهو. عايزه اوريكم الحبايه بتاعته شكلها ايه اهي. حبايته حلوه كبيره وحلو اهو. يا رب بس الكاميرا تكون موضحه معاكم. رزايه حبايه كبيره، رز بلدي جميل. وزي ما قلت لكم ب45.5. جبت كمان المكرونه دي، اوسع بس لنفسي. جبت كمان المكرونه هديه دي برضو عليها عرض الكيسين ب6 جنيه ونص. انا جبت تشكيله زي ما انتم شايفين معايا كده. جبت 2 قلم، سوري 4 قلم اهم، 4 قلم. ولقيتها لونها فاتح فجبت كده كتير برضو. جبت اللي هي الهلاليه دي زي ما انتم شايفين معايا كده، واي كيسين ب2.5. وجبت كمان، انا جبت 3 هلاليه و3 اللي هي خواتم دي، لونها فاتح زي ما انتم شايفين وجميل. انا عايزه اوضح لكم برضو، مش عارفه الاضاءه مالها اهي. زي ما انتم شايفين معايا كده. جبت كمان، لقيت فاكهه حلوه، البرتقال نزل بقى، كل سنه وانتم طيبين. جبت كمان البرتقال الجميل ده، جبت 3 كيلو، الكيلو عامل 7 جنيه. جبت ال3 كيلو ب20 اهو، جميل جدا. وجبت كمان العنب ده، كل سنه وانتم طيبين، العنب ابو بذره اهو. وكان سعر الكيلو بتاعه ب5 جنيه، يبقى العنب ب5 والبرتقال ب7 اهو، زي الفل. كل سنه وانتم طيبين. البرتقال بسره بقى والشتاء داخل علينا. بتمنى الفيديو بقى بتاعي النهارده. نسيت اقول لكم حاجه كمان. الشعريه، جبت شعريه من عند العطار 2 كيلو، الكيلو عامل 8 جنيه. انا بحب اجيبها بتاعه العطار عشان بتبقى ادخن شويه فبتبقى جميله مع الرز اهو. جبت 2 كيلو يا حبايب قلبي. يا رب تكون بس واضحه معاكم. شعريه جميله. الكيلو عامل 8 جنيه. جبت 2 كيلو. تمام. ودي كانت المشتريات بتاعتي اهي النهارده. يا رب بقى اكون افدتكم واكون ضيفه خفيفه عليكم وبتحبوا الفيديوهات دي. وطبعا لو انتوا بتحبوا الفيديوهات دي اكتبوا لي بقى في الكومنتات وشجعوني. وباذن الله انتظروني في فيديوهات كلها تعجبكم، وان شاء الله اشوفكم باذن الله في فيديو جديد. يلا باي باي.